اهلا بيكم اصدقائنا في حلقة جديدة من برنامج العيادة. النهاردة هنتكلم عن علاج ضغط الدم المرتفع، ولكن قبل الدخول في محتوى الحلقة برجاء عمل اشتراك بالقناة والاعجاب بالفيديو. اهلا بيكم. يعتبر ارتفاع ضغط الدم من المشاكل الصحية التي تصيب فئة كبيرة من الاشخاص نتيجة عدة عوامل، منها ما يرتبط بالضغوطات النفسية او الامراض الخطيرة مثل امراض القلب، او نتيجة للممارسات الحياتية الخاطئة مثل اتباع نظام غذائي غير متوازن وتناول الاطعمة الغنية بالاملاح، الامر الذي يتسبب في زيادة معدل ضغط الدم عن الحد الطبيعي، والذي يختلف من شخص إلى آخر تبعا لاختلاف الفئة العمرية. وترافق هذه المشكلة جملة من الأعراض والعلامات المزعجة التي تؤثر سلبا في الصحة، منها الدوخة وضعف الرؤية واضطراب في ضربات القلب، مما يستدعي ضرورة البحث عن السبل الكفيلة بالعلاج، والتي سنستعرض الجانب الطبي والشعبي منها. والعلاجات الفورية لضغط الدم المرتفع هي شرب ماء جوز الهند الذي يحتوي على نسبة مرتفعة من الكالسيوم والمغنيسيوم، حيث تؤثر هذه العناصر في معدل الضغط الانقباضي، مع الحرص على شربه بمعدل مرتين يوميا في الصباح وفي المساء. كذلك تناول الثوم بكميات كافية يوميا، حيث يقضي على العديد من الأمراض بما فيها ارتفاع الضغط. كذلك تناول مسحوق الكركم بطرق مختلفة، سواء عن طريق إضافته إلى الأطعمة المختلفة أو بإذابته مع الماء وشربه، حيث يقاوم الالتهابات ويضبط مستوى الضغط ويحافظ على مستوى تدفق الدم. أما العلاج الطبي لضغط الدم المرتفع فهناك العديد من العلاجات الطبية الدوائية الخاصة بضبط مستوى ضغط الدم وخفضه في حالات ارتفاعه، إلا أن هذه الأدوية يتم اللجوء إليها في حالات الارتفاع الشديد والمستمر ووفقا للاستشارة الطبية. أما طرق ضبط مستوى الضغط فينصح باتباع العادات الإرشادية الآتية التي تضمن التخفيف إلى حد كبير من حدة المشكلة، والتي يتمثل أبرزها فيما يأتي: أولا، التنفس بعمق، والذي يعد من أفضل العلاجات الكفيلة بتخفيف حدة المشكلة عن طريق أخذ نفس عميق وبشكل بطيء، مع الحرص على اتخاذ وضعية مريحة عند التنفس، وتكرار هذه العملية ل7 مرات على الأقل. ثانيا، شرب كميات كبيرة من الماء يوميا بمعدل لا يقل عن 2 أو 10 أكواب على الأقل. ثالثا، شرب الشاي بكميات كافية يوميا، حيث يساهم في ضبط معدل ضغط الدم ويحول دون اضطراب ضربات القلب. رابعا، تناول كميات كبيرة من الفواكه والخضروات التي تحتوي على نسبة مرتفعة من الألياف النباتية. خامسا، تناول الأطعمة الغنية بعنصر البوتاسيوم والابتعاد تماما عن تناول المأكولات الغنية بالصوديوم. سادسا، الإقلاع عن التدخين وعن أماكن التدخين وعن وسائل استخدام التبغ وتجنب تناول الكحول نهائيا. سابعا، تجنب الأطعمة التي تحتوي على نسبة مرتفعة من الأملاح. كذلك ممارسة التمارين الرياضية بشكل يومي والتركيز على رياضة المشي لمدة لا تقل عن نصف ساعة، والتعرض لوقت كافي لأشعة الشمس، وتجنب ساعات الذروة، وتخفيف شرب المشروبات التي تحتوي على الكافيين، وكذلك التخلص من مشكلة السمنة. وفي نهاية حلقتنا نتمنى لكم دوام الصحة والعافية، ولا تنسى الاشتراك بالقناة والإعجاب بالفيديو وترك رأيكم في التعليقات.